السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما مع تصحيح بعض الكلمات وبعض المصطلحات، مثلا في موضوع الزواج. آه، يخطئ كثير من التلاميذ في نطق بعض المصطلحات. مثلا الخطبة، نقول الخطبة هي مقدمة الزواج، الخطبة وليست الخطبة. الخطبة هي التي يلقيها الخطيب، بينما مقدمة الزواج هي الخطبة. كذلك كلمة النكاح، كثير من التلاميذ لا ينطقون هذه الكلمة بشكل صحيح، النكاح. ثم الصداق يطلق عليه أيضا المهر بفتح الميم، ولا يقال فيه مهر، لأن المهر هو ما ينتجه الخيل، أو يعني هو ابن الحصان أو ولد الحصان. كذلك بالنسبة للصيغة، في صيغة العقد نقول مثلا الإيجاب والقبول، الإيجاب والقبول، ولا نقول القبول، الإيجاب والقبول. وشكرا لكم.